اليوم القصة تختلف شوية. دايما بقول ان التدريب قصة بحكيها دايما للمدربين واللاعبين. قصتنا اليوم عن المدربين والاتحاد والأندية. قصتنا اليوم أرض وانت هتزرعها. لو عاوز تحصد منها كتير لازم تهتم بيها وترعاها بنظامك واسلوبك وفكرك. محصولك هيزيد كتير. الأرض عاملة كده عندي زي البراعم والناشئين، لو اهتميت بيهم ورعيتهم أكيد هتكسب من وراهم الملايين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الكابتن سعيد المصري. معنا اليوم يوسف وسارة وإياد ومعاذ ويوسف وكشري، في وجود المدرب الكبير أخويا وحبيبي الموهوب الكابتن محمد بكر. الجري بالكرة وده كان عنواننا اليوم. عندنا 6 لاعبين و6 كور و5 محطات، وهدفنا الرئيسي اليوم الدريبل. لازم يكون عندك قواعد في الأهداف اللي انت بتشتغل عليها، حتى القواعد بتختلف من شكل التمرين والنوع. هنيجي بقى نتكلم على القواعد اللي عندنا اليوم. اعتبر القواعد دي هي عملية حسابية هتقدر تنجح بيها هدف. خطوات قصيرة في مساحة في زمن في رتم. يوسف وسارة وإياد ومعاذ ويوسف وكشري ما عندهمش أي مشكلة وهم شغالين. طبعا الكابتن محمد بكر هو اللي بيقود التمرين، هو واحد من ضمن الكبار في الفنيات وأنا أثق فيه ثقة عمياء. كابتن محمد نورت الملعب والمكان. هنتكلم عن شخصية اللاعب، وشخصية اللاعب بتأثر عليه في الأداء بالسلب أو بالإيجاب. والشخصية عندي عاملة كده زي البنزين في السيارة، عمر السيارة ما تمشي من غير بنزين. زي اللاعب عندنا كده، الشخصية هي اللي هتوصلك في التطوير والتنفيذ. شكرا للاعبين وللكابتن حمزة. كل التحية والتقدير للمدرب الكبير الكابتن محمد بكر. شكرا لكل المدربين المحترمين الشطار، واحنا عندنا منهم كتير. دمتم في حفظ الله، وتحياتي ليكم وعلى الله التسهيل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.